يا سلام بقى بإذن الله لما ناكل تفاح الشام الجميل بألوانه المختلفة دي. تعالوا بقى اما نشوف كده الألوان الجميلة دي عملناها ازاي ونعمل الكراميل بتاعه ازاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ يلا بينا نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. احنا معانا هنا التفاح الجميل، تفاح الشام او خد الجميل، ايا كان اسمه، فهو الحاجة الجميلة اللي بتفكرنا بأيام زمان. عايزين بقى بإذن الله نعمل له الكراميل الجميل اللي باللون الأحمر، ولو عايزين نغير في الألوان ممكن نغير زي ما احنا عايزين، وتبقى كل تفاحة لون شكل عادي خالص. تعالوا بقى نشوف احنا هنعمل ايه. انا حطيت هنا كوباية سكر، عليها ربع كوباية مية، نطرة ملح ليمون او نص ليمونة اللي موجود عندك، معلقة عسل جلوكوز، وهنروح على النار ان شاء الله عشان نطبخها ونشوف هنختبرها ازاي باذن الله. وفي الاخر هنحط له نطرة فانيليا سائل. نبدأ بقى نحط عليها الفانيليا. طبعا احنا عارفين ان اللون الطبيعي لتفاح الشام هو بيبقى الاحمر، بس انا حابه ان انا اعمل 3 الوان، بحيث ان يعني انتوا عارفين الولاد بتبقى محتاجه اشكال كتيره والوان كتيره وبتحب الحاجات دي، فاحنا ان شاء الله ايه حابه انا بقى ان انا ايه الون الوان مختلفه. انا عارفه ان تفاح الشام بيبقى لونه احمر، بس عشان الولاد بيبقوا محتاجين، بيحبوا دايما يشوفوا قدامهم الوان كتير، فانا هعمل لهم 3 الوان بامر الله. بس احنا بقى سايبينه دلوقتي. طبعا ما قدرتش اقلب فيه غير لما يسيح السكر خالص، ساح السكر فقلبته عشان ما يسكرش معانا. هسيبه بقى شويه علشان اعمله الاختبار بتاع الايه، ان اشوفه هو كده نضج ولا لا. طبعا طول ما احنا شايفينها بتقطع سايله، مش بتقطع، شايفين سايله ازاي، يبقى هي لسه شويه عليها. اهي يا حبايبي، انا طبعا طفيت عليها اغماء كده علشان السكر بتاعي كان غامق اصلا، ما كانش ابيض. خد بقى حبه علشان اختبرهم في سلطانيه، وحاطه فيها ميه بتلج، واحط فيها شويه كده عشان اشوفهم ايه خلصت ولا لا. اجي اخدهم بقى كده، شايفين مسكوا اصلا حتى في السلطانيه. بصوا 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 بقى عاملين ازاي، شايفينها اهي جامده ازاي كده، هي خلصت تمام. نبدا بقى ان احنا نوزعها في اطباق عشان نلونها زي ما احنا عايزين. يا حبايبي واحده من التفاح، طبعا انا هاكلها كلها وهركنها وهحط عليها بالمعلقه زي ما انتوا شايفين كده. طبعا لازم اعمل بسرعه جدا علشان بينشف بسرعه طبعا. ليه انا حطاها بقى في اطباق ستيل؟ علشان اما تمسك مني زي دلوقتي اجري اسيحها على النار تاني علشان تبقى سهله بالنسبه لي، وامسكها واروح ايه احط عليها التفاح تاني. اهي يا حبايبي بعد ما خلصتها، عايزه بقى تحطي تحتها، وانتي شلتيها خلاص من الكراميل اللي انتي عاملاه ملون، شلتيها وعايزه تحطيها في الطبق، يا تدهني الطبق زيت يا تحطي ورقه زبده تحته علشان ما يلزقش في الطبق، وما تيجي تشيليه ما تعرفيش تشيليه. عندنا بقى كده الوان مختلفه، تقولي مثلا مانجا على كريز على برقوق، حاجات جميله كده. اللون ده يا جماعه كنت عايزه اعمله موف، بس هو ايه غمق مني شويه، كان نفسي يطلع موف فاتح بس هو غمق شويه، فهو ادى الشكل ده. ودمتم في رعايه الله. تنسونيش لايك، سبسكرايب، تفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.